بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا اليوم يوم 15 من شهر أغسطس يوم عظيم، يوم مبارك، يوم مسعود، يوم مشهود بالنعمة الإلهية والمنحة الربانية، حيث أكرم الله تبارك وتعالى وأنعم على الهند وأهلها بالحرية والاستقلال. فإنه يوم الحرية، يوم الاستقلال، يوم العزة، يوم المجد، يوم الشرف، يوم التاريخ. فبمثل هذا اليوم من شهر أغسطس سنة 1947 تحررت الهند وتخلصت من المستعمرين البريطانيين الظالمين المضطهدين. ولن نستطيع أن ننسى، ولن يجدر بنا أن ننسى ما بذل علماؤنا الكبار وأجدادنا العظماء في سبيل تحرير هذا البلد من تضحيات كثيرة وجهود مشكورة ومساعي جبارة ومحاولات كثيرة، ولأجل تحقيق هذا الهدف المنشود أنهم واجهوا أصعب وأشد وأمر أنواع التعذيب، أنهم قتلوا، أنهم صلبوا، أنهم عذبوا، أنهم علقت رؤوسهم على الأشجار وأهرقت دماؤهم في الآبار. لا نستطيع أن ننسى تضحياتهم، وكذلك لا نستطيع أن ننسى من كانوا معهم في تحقيق هذا الهدف من كل طبقة من طبقات أهل الهند. فتحياتنا لهم جميعا تحيات قلبية، تحيات حارة من أعماق قلوبنا وأغوار صدورنا، وأشكرهم شكرا جزيلا كثيرا موفورا على ما بذلوا لنا من تضحيات، على ما قدموا لنا من تضحيات ومساعي ومحاولات، وكل ما أنفقوا لنا من الأشياء من التضحيات. وفي الختام نطلب من الله تبارك وتعالى السلم والسلام في هذا الوطن، ونسأل الله تبارك وتعالى الأمن والأمان في الوطن، ونسأل الله تبارك وتعالى الرقي والازدهار والتطور والتقدم لهذا الوطن. اللهم إنا نسألك الرحمة والكرم والعزة والفخر والشرف لهذا الوطن، ونطلب الله لكم ولنا جميعا الأمن والأمان في هذا الوطن. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.